السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم عيني؟ اليوم جايب لكم برنامج اسمه متعدد الحسابات. هذا البرنامج كلش حلو وراقي مثل ما تشوفون. هذا واجهته، ندخل على البرنامج. برنامج مثل ما تشوفون، هذا واجهته، هذا مثل ما تشوفون. اي شيء تريد، حساب ثاني، فيسبوك، فايبر، واتساب، هاي البرامج مثل ما تشوفون. راح ندخل على الواتساب. اذا عندك حساب رقم ثاني واتساب تقدر تفتحه بهذا البرنامج، يفيدك. مثل ما تشوف، دوس موافق، تدخل الرقم، تضغط عليه، شغلش كلش حلو. وهذا بالمناسبة البرنامج متوفر بسوق بلاي مجاني، وبرنامج كلش حلو، برنامج كلش حلو. نطب بالسوق بلاي، نكتب اسمه متعدد الحسابات، تلقيه موجود بسوق بلاي. تجي على أهم التطبيقات، تنزلي جوا، موجود هذا البرنامج مثل ما تشوفون. هذا متعدد الحسابات، متعدد الحسابات، هذا البرنامج اسمه متعدد الحسابات مثل ما تشوفون. تروحون عليه تلقون هذا واجهته، يتنصب عندكم. من يتنصب يسوي لكم مختصر على سطح مثل ما تشوفون. هاي الايقونة يجمع لك البرامج اللي انت كلهن داخل عليهن. مثلا عندك هسه، مو مثلا هيك مرات يثقل الجهاز، يثقل عندك المتصفح، بس اضغط على علامة المكنسة راح يسرع لك الجهاز. مثل ما تشوفون، شوف شلون راح يصير الجهاز شوية سريع. نعم، مثل ما تشوفون هسه اذا نضغط على الفيسبوك شوف شلون صار شوية اسرع. يعني هذا يعني يغنيك عن كل البرامج اللي انت منصبهم. برنامج واحد كلش حلو وسلس مثل ما تشوفون، تقدر تفتح حساب ثاني منه. والسلام عليكم، ولا تنسون الاشتراك بالقناة على اليوتيوب، وشكرا للاستماع.